ودي يعود الآباء يتأملوا فيها، إن الشمس انحجبت لأنها لم تستطع أن ترى خالقها معذبا ومائتا ومهانا. صوت رنيت المفتاح ايه ده؟ في الباب ساعتها ايه ده؟ ما توصل، لا ومكلمة مش ممكن نص اقول لك. اليوم لما من ارداع يا حبيبي عشت روحي اسأل والزعيق من ورا قلبك لما صلحك اجمل عمري قوة اتقل وحضنك اللي بنسى قبله عينيك الجميلة اللي كنت بزعل رأيك اللي كله حلو عشت أجمل عمرك ما صوتك حفظته كل موقف يوم زعلني وبعدين فهمته انت اللي انا عرفت اوصل الايام فراسي من ورا اسمه وسيرته بنت ابوه مع الاحلام ويا وقع يا بختي بعمره وياك عشته بغنوه شوق قولوا لي اني شبهك اني زيك حيث من لا انك روحي روحك واخده قلبك في المشاعر والقلب الرموش كلام بيقولوا لي اللي شافوك ده سلام واهتمام يا حبيبي سلام ويا بختي قالوا بنت ابويا يا سلام انتي شمس انتي حبيبي انتي عمري انتي مجدي عيش لما تقلق وانا خايف ما تخافيش بلا تزعل عشاني واما في طارقنا انا احبك انت وما تخافش هنسافر ونشغل لاغاني واما تشوفي مني دمع وتعمل مش شايفها بتخافي تكسفني وتحسسني انك كاشفها انت سندي انت ظهري وصاحب عمري كله هو في زيك كده لما بشكي لما بحكي من غيرك اروح اقول في العالم واللي فيه اللي مهما كبر سني هفضل اعيش لا ده انا ما شفتش كده يا حبيبي يا ربي خلي صوتك العمر عارف انا بتمنى ايه عمري كله يا رب. بيقولوا لي اني شبه هو في زيك كده اني زيك حاسه منك روحي روحك واخده في العالم واللي فيه قلبك في المشاعر والكلام بيقول لا ده انا ما شفتش كده قولوا لي اللي شافوكي كتير لقوكي بنت ابوك عارف انا بتمنى ايه